الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم. سبحان الله. لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. سبحان الله. बहुत खूब, सलामत रहें, माशाअल्लाह, अहसन, बारक अल्लाह. الذين آمنوا وكانوا يتقون. अल्लाह. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. لا تبديل لكلمات الله. अल्लाह. सुभान
بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم الله الله أكبر الله أكبر من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين يا رسول الله الله ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله الله أكبر سبحان الله من رجالكم ولكن رسول الله ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان